كنتاسف بزاف ان كاين ولاد المدينة ديالك، ولاد المدينة ديالك. سمعوا هاد الهضرة مزيانه الاخوان اللي كنقول، وانا ملي كنهضر شي هضره كنقولها، كنعرف نوزن الهضرة ديالي. تخيل معايا ولاد المدينة ديالك ما كتاذيه، ما كتضرو، ما كتعمل له حتى شي حاجه، ان كلشي رجع خصو طلع فوق منك باي طريقه، باي طريقه، باي طريقه. وعلما ان هاد السيد هذا، هاد الناس اللي كيهضروا هما انهم ما عمرهم خرجوا بشي فيديو كيهضروا، ما عمره باقي. دابا انا مؤخرا رجعت كنخرج من المظاهرة، عمري شفتو تا واقف، عمري شفتو لو صح حتى الفيديو ديال المظاهرة، او انه حضر، او انه عمل live في المظاهرة، او انه كيطالب، او انه عنده حق في الصحة، او انه عنده حق في التعليم. ما كيخرجش وكيضرب فيك. دابا دي فهمت سطه، كيضرب ولاد المدينة ديالو، كيكلاشي فيهم، كيضرب ولاد المدينة ديالو، وهو عمره حتى خرج، ولا خرج غير في شي فيديو، خرج غير في شي فيديو هيدا كيهضر على هاد الشيء اللي واقع دابا حاليا في المغرب في الصحة والحكومة. عمره خرج هضر. انا نهار مي خرج، نهار مي وقع هاد الشيء هذا ديال التعليم والصحة، الحمد لله كنت من السباقين الاولين اللي هضرت، خرجت بوجهي، عملت جوج الفيديوز هما الحمد لله تبارطاجاو. كنشكروا اي واحد بارطاجا هذا الفيديو هذا، كنقول له تحياتي، تحياتي لكم اخوتي. الحمد لله حنا اللي جهدنا كنعملوه. انا عملت جوج الفيديوز، الفيديو الاولي والفيديو الثاني، وخرجت وهضرت على هذا الشيء اللي واقع، والحمد لله. اذا رجعتوا les posts ديالي اللي كاينين في الفيسبوك كنهضر غير على هذا الشيء هذا، ما كنهضر حتى شي حاجة اخرى. اقسم لك بالله لا عندي اشهارات ديال الناس والله ما تنزلوا، عندي فيديوز والله ما كنزلوا. علاش؟ حتى انا واحد الانسان موظف بالصحة، انا الاب ديالي قتلوه لي في صانيه الرمل الاخوان في 2002، تعداو على الوالد ديالي ومات لي. انا واحد الانسان اللي عانيت اخوتي في الصحة مع هاد الناس هادو، حتى انا كنعاني من الصحة، حتى انا ولا مرضت انا بيدي مضرور، وكنهضر على هاد الشيء هذا وكنهضر بالحرق. ولكن انك تخرج تهضر في ولاد المدينة ديالك وانت ما عمرك خرجتي تصور حتى فيديو واحد ما صورتهش، فيديو واحد خرجتي انك صورته، او انك خرجتي بلوجه تهضر به، او انك خرجتي غير خرجتي غير خرجتي غير بين ما كاينش. كي نضربوا بعضنا مزيان، نقاطيو بعضنا، يعني حنا مع بعضنا في تطوان. كاين لك غا combattre الخاو، اقسم بالله الا كاين غا combattre، وهذا ما كيحمل هذا. وعلاش؟ الله اعلم. المشكل فين هو؟ المشكل هو انه هاد الناس هادو اقسم لك بالله العظيم نتحداهم نجبروا في المظاهرة. هادو اللي كيهضروا كاملين نتحداهم انها نجبروهم حنا في المظاهرة، والله ما كاين. كيقول لك تينا وتينا تندافع عاد خرجتي، فمؤخرا عاد خرجتي، عاد خرجتي المظاهرة. علاش ما خرجتش في الاول؟ واش ضروري خرج؟ ماشي ضروري خرج. المهم صوتي وصلت، ياك عملت الفيديوز، ياك هادي دابا تدخل دابا كاين فيديوز هادي 5 ايام 4 ايام باش صورت فيديوز، وصورت جوج الفيديوز حطيتهم. واش ضروري خرج للشارع؟ ياك صوتي وصلته، ياك ال message وصلته. السلام عليكم، السلام عليكم، صافي هادشي اللي كاين. جهدي عملته، نخرج انا ما نخرجش كتبقى الحرية ديالي، نخرج المظاهرة ما نخرجش، ونهار ملي غتبان لي نخرج المظاهرة نخرج المظاهرة. انا اهم حاجة هو انني حتى انا وقفت مع ولاد الشعب، وحتى انا انسان مضرور بيدي مضرور، عملت الفيديو ديالي الحمد لله تبارطاجا، الحمد لله الصوت ديالنا وصل، هذاك هو الربح. واش نخرج من الشارع او ما نخرجش هذيك تبقى الحرية ديالي انا، واش نخرج او لا لا، هادشي اللي كاين. مهم اهم حاجة هو انني هضرت، اهم حاجة هو انني كنهضر في هذا الموضوع هذا، هو انني ديما كنبوستي نهضر على المشاكل. وانا الواحد الانسان اللي نهار ملي تضربوا ديك الناس مساكن ماتوا في الدرك، نهار ملي يهجموا على الدرك الملكي في هذاك وعزوا عليا وخلاص كندافع كنقول لهم اخوتي الله يرحمكم الوالدين، هادشي اللي كتعملوا راه ماشي هو هذاك، راه خصنا مظاهره سلمية، ما خصناش نشوفوا هادشي هذا. رجع الخاوه les posts، هذاك اللي كيهضر بزاف رجع الخاوه les posts، دخل الخاوه وتمتع لي مع راسك وتشوف les vidéos وتشوف les posts واش كنهضر ولا ما كنهضرش. حق ما تجي تركب فوق المواج وكذا، خدام عليك يا حبيبي. اخرج للشارع، خرج بين لي ابين بين، خرج الميدان يا حبيبي وصور من اللايفات وهضر. وكون caballero خرج وبين لي بين لي بين لي. اما طلع فوق المواج ما خدام عليك شي ضرب ولاد المدينة ديالك احبيبي. هادشي اللي كاين في هذا ال live اخوتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.